رؤياه إن له قلبا إذا نمت العينان لم ينم وذاك حين بلوغ من نبوته فليس ينكر فيه حال مغتنم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم تبارك الله ما وحي بمكتسب ولا نبي على غيب بمتهم كم أبرأت وصفات باللمس راحته وأطلقت أربا من رقة الأمم. How many times has his love by touch relieved the unwell? How many times has his love by touch relieved the unwell and freed the helpless from the noose of insanity? Mawla, Mawla